مرحبا. خليك انت، عاود قدم راسك. انا صلاح الدين، عندي 33 سنه، عايش في ايطالي، جزيرة سردينيا. ما كرهش شي بنت الناس تكون معقولة ونتعاونوا مع الزمان، وانسان ايد على ايد ونديروا شي وليدات، لا سهل الله سبحانه وتعالى، ما كرهناش. انت تطلع، انت تقدي تطلعي المراة من المغرب؟ ضروري، عندي الوريقات، عندي كل شيء يا خويا. المراة غتهلا فيها. اللي ضروري، وهي راه اللي كانت مرتي راه غتكون هي التاج راسي. فين غديرها؟ احسن بلاصه، ما نكذبش عليك. ياك؟ ماشي قضيه، نهضر معاك بالقلب الخالص. ايوا شوف، انا غنشوف لك لالات البنات، صافي؟ بارك الله فيك اخويا معاذ. ايوا ضحك ليا. ولا ضروري. اضحك. شوية دري ونضحك لك، اقسم بالله كنا ما صينيش عيان والله. والله عطا شنو هي، بغا نعاود لك شنو كات، نعاود لك شي قيسات، اقسم بالله شي بقيت نبقاو نضحكوا ونفرحوا مع بعضياتنا، تسهل مولانا. يلا عاودي شي نكته، عاودي شي نكته. بغيتي نعاود لك شي نكته؟ اه. واني حد، شوف، كاين الجمهور بزاف اسي الفقيه، ياك، فهمتيني؟ واني ما خلي حد حتى ندير ان شاء الله ونعاود. والله عندي شي تتعاودي نكات. نكتة بالله، انا تشوف ما غتخطل عليا الدم وغنتقلق منك الا ما شوف، عاودي نكتة، انا ما غنضحك. بغيتي تضحك، ياك؟ اه. قال لك شوف، واحد شوف، خذي الراحة ديالك، عاوديها كيما بغيتي، قول الكلام اللي بغيتي، يكون خايب ولا زوين، خذ راحتك، انت عند خوك. بارك الله. ما ديرش لغة الخشب، كاع اللي في قلبك قولو، كاع اللي في الجعبه ديالك واللي عارف واللي يدور لك في راسك واللي شوف، خرج انت، خرج، انا معاك هنا حتى تخرج كلشي، تفضل. الله خوتي الفقيه، اليوم تفرحتيني واللي في قلبي بغيتو اليوم ان شاء الله، انسان بغيت نرتاح في قلبي يا سي الفقيه. انا أقسم معاك. بالله. انا معاك تترتاح في قلبك، انا معاك. بارك يلا زيد. الله فيك. لا انا قال لك واحد السيد واحد النهار، فهمتيني، قدام واحد الجامع، وصل العيد الكبير، مشى بواحد الجنويه، مشى قدام الناس قال لهم المؤمن خرج عندي. كلشي الناس كلهم خافوا. واحد السيد قال زكا انا مؤمن الحمد لله، نخرج عنده. مشى عنده، ضرب الدورة الاولى الثانيه، ذبح لي حولي، قال لي سير الله يسهل عليك. جا ثاني، رجع ثاني للجامع، هذيك الجنويه عامرة دم، الناس كلهم، قال لهم المؤمن خرج عندي. المرة الاولى والمؤمن خرج عندي، نقص واحد الواحد، قال لي الامام راه هو المؤمن. قال لي ولد الحرام، شكون اللي قال لك انا مؤمن؟ ايوه والله الا عجيب، السي صلاح الدين، عجيب عجيب عجيب، والله الا عجيب، تبارك الله عليك السي صلاح الدين، ما شاء الله عليك، ما شاء الله، ما شاء الله عليك. اسمعني مزيان ياك اسي سي معاذ، نعاود لك واحد القضية ديال الوالد، واحد القضيه، واحد الضحوكي، فهمتيني؟ واحد النهار، فهمتيني، كنت انا في الطالين، ياك، كنت باقي صغير، عندي ديك 20 21 عام، كنت مع واحد الدريه، كنت خارج انا وياها، والوالد مسكين كان مرة مرة تيهبط نابولي باش يشارجي السلعه، ياك.